عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 851. وتحدثنا في الحلقة السابقة عن مستحقي الزكاة الرسمية والزكاة الفردية التطوعية، ونتوقف بقى في حلقات قادمة مع كل مستحق ببعض التفصيل. ونبدأ بالفقراء، وده اللي هو يعني هم أول ناس جيء بهم في قول سبحانه وتعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. إيه معنى الفقر؟ الفقر هو الاحتياج، يعني أنت مفتقر إلى الله لأن أنت محتاج إليه، وبالتالي بقى فإن كل الناس مفتقرون إلى الله. ربنا سبحانه وتعالى قال: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فالغني يعني المستغني. نحن جميعا فقراء إلى الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى له صفة يعني جاءت في القرآن مرة واحدة ولا يشاركه فيها غيره، هو الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. الصمد الذي يحتاج إليه غيره ولا يحتاج إلى غيره. فهذا يعني هذه الصفة أو هذا الاسم من أسماء الله الحسنى لا يشاركه فيه أحد. فالفقر بمعنى الاحتياج، ونحن كلنا محتاجون إلى الله جل وعلا. ده معنى أول. المعنى الثاني، يعني هناك فقر معنوي وغنى معنوي أيضا. بمعنى إيه؟ يعني يكون واحد لا يقنع برزق، مش عنده الرضا. يعني ربنا سبحانه وتعالى ادى كل واحد كوب، والكوب ده مش مليان للآخر، في جزء مليان وجزء ناقص. فالإنسان الراضي بيبص للجزء المليان ويحمد ربنا ويرضى، وما بيبصش لغيره وغيره وغيره. الإنسان الذي يتخبطه الشيطان من المس ما بيبصش للجزء المليان في الكوب بتاعه، لكن يبص للجزء الفاضي ويبص لده وده وده. ده فقير، لأنه هو يعيش في فقر معنوي. يعني ربنا سبحانه وتعالى قال: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. ده بقى اللي هو الشيطان يعيشه في فقر على طول، لأنه لا يعني ينظر إلى ما أنعم الله عليه من مال أو من صحة أو غيره أو غيره، ولكن لا يرضى بهذا، ويرجو المزيد ويحسد الآخرين على ما آتاهم الله من فضل. واحد بعت لي في الفتاوى يقول لي: يعني أنا فقير وبتاع ومش عارف ايه وعندي 23 سنة وبتاع. قلت له: يعني أنت مش بتفكر ليه في النعم اللي ربنا اداها لك؟ نعمة الشباب، نعمة الفراغ، نعمة الصحة، نعمة ان انت قدامك مستقبل كذا. اجري واعمل واشتغل الى اخره. فهناك نعم كثيرة. الانسان الفقير فعلا يعني بعقله وبتفكيره وباتباعه للشيطان هو الذي يعني ينظر بحسد الى ما انعم الله به على بعض الناس. يعني صاحبنا ده مثلا شيء مضحك جدا. واحد يكون راكب مرسيدس وفي موكب وبتاع، والتانيين يحسدوه، زي مثلا الجماعة بتوع قارون. يعني: يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. طيب هو الجدع الغني ده اللي انت شافه في الموكب ده هو فقير. يعني هو بيعاني بقى من الصراعات وبيعاني من المنافسات ومش عنده إحساس بالأمان، وبينام على مهدئ ولا بينام على منوم ويصحى على مهدئ. انت مش عارف ايه اللي جواه. ف يعني اللي انا عايز اقوله، حتى ربنا سبحانه وتعالى يعني منع النبي محمد عليه السلام وقال له: يعني ولا تمدن عينيك لمتعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وابقى. فالذي ينظر الى ما مع الاخرين هو انسان فقير مهما اوتي من مال ومن ثروه، لان طبعا يعني لا يشبع، ومهما أخذ لا يقنع. بالتالي يظل فقيرا لأنه مفتقر إلى المزيد ولا يقنع بما معه. ده معنى الفقر. في معنى تاني بقى، نخش بقى على الفقر اللي هو الإنسان الفقير المحتاج للصدقة. في واحد بقى، طبعا الفقر احتياج والاحتياجات تتنوع. واحد يعني
قلنا مثلا واحد عنده قصر وعايز قصرين، ده بقى اللي هو الفقير بعقله يعني. لكن واحد، فيه بقى واحد فقير للطعام، ده أشد الفقراء فقرا، وده اسمه المسكين. وده وجوده معناه ان في عار في المجتمع بتاعه، وسنعرض المسكين في حلقات قادمة. في واحد فقير للعلاج، يعني هو معاه فلوس بس الفلوس بتاعته لا تستطيع ان هي تكفي مصاريف العلاج. في واحد فقير الى ما فوق الطعام، يعني هو معاه يعني ياكل وياكل بالمعقول، لكن عنده مصاريف لاولاده في الجامعه، عنده آه اقساط عليه يدفعها، عنده كذا عنده كذا، ده برضه فقير. في فقير مستور، يعني في ناس واحد معروف انه فقير والكل بيبعت له، لانه بقى عنوان يعني، فالكل بيبعت له الحاجات. وفي ناس موجودين مثلا في مصر بالذات، اللي هم الناس الموظفين. انا اعرف ناس موظفين قاربوا الخروج على المعاش، والمرتب بتاعهم لغايه دلوقتي 3000 جنيه. 3000 جنيه بيدفع منهم الايجار، وبيعلم عياله، وبيعمل مصاريفه، ومش بيكفوه اسبوع واحد، وهو انسان مستقيم. طب يعيش ازاي؟ ده يبدو لك كده ما شاء الله تمام التمام شكلا، ومركز مدير في الشؤون الاجتماعيه، لكن هو فقير. ده اسمه الفقير المستور، ده المستحق للصدقه. ومن ضمنهم برضو أولئك الذين يهاجرون في سبيل الله وقد تركوا أموالهم وأولادهم أو تركوا بيوتهم وراءهم وأحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضرر في الأرض، كما قال سبحانه وتعالى: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. آية 273. يعني هناك فقير مستور، وتلاقيه عفوف ما بيسألش، لأنه إنسان محترم. ده بقى اللي هو تدور عليه تديله تبعت له. وده بقى ناس كتيرة جدا من الطبقة المتوسطة في مصر، الطبقة المتعلمة المحترمة الموظفة. طبعا في ناس منهم بياخدوا رشاوي وناس فاسدين، لكن في ناس محترمين ويأكلون الفقر. هذا هو ما ينبغي يعني أن نهتم به. طبعا الفقير المشهور اللي بتنهى عليه الصدقات، الناس واحد بواب الكل بيبعت له، الكل بيعمله إلى آخره، واحد جنب الجامع الكل بيودي له. لكن الفقير المستور هو الذي ينبغي أن نبحث عنه. الفقير المحتاج إلى المرض هو الذي ينبغي أن نبحث عنه. مش لازم أن أنت تديله هو شخصيا هو المحتاج للعلاج، لا، أنت يعني نشترك جميعا ونشتري حاجة للمستشفيات. المستشفيات بتحتاج إلى أجهزة غسيل كلى، إلى أجهزة رسم قلب، إلى أجهزة كذا، غرف الإنعاش عايزة كذا إلى آخره. ده كله يدخل في بند الفقير. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية في قناة إحدى القرآن، وفي موقعنا للقرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.